الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سلام سلام البنات، واش راكم؟ واش ديروا؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. كما راكم تشوفوا هنا كنت ندير في السحور تاعي، هذه كانت نهار الحد، كنت نوجد في السحور تاعي، نوضت يعني شوية retard. وهنا كنت جيت بروسيت سناني، كان قريب يأذن، صليت وكملت وقريت قرآن وذكرت ربي وسبحت كما يقولوا، والحمد لله. وحلم بالقرآن ترنم يدفع عنا نار جهنم. اقرأ أول حرف يغني عطرا في الأرواح تنسم، عطرا في الأرواح تنسم. وهنا كنت خرجت مع الصباح بكري، كانت جوية 8 هكاك، 8:15. شوفوا الجو كان صاحي normal مليح، ومن بعد تقلب في لحظة تقلب، يعني سبحان الله سبحان مغير الأحوال كما يقولوا. قلت لهم هنا كنت نمشي ولقيت شجرة تحت، درك تشوفوها، لقيتها في طريقي تحت، قلت والله لا نصورها. شوفوا وهنا جينا للمفيد. هنا كنت درت حريره كما قلت لكم يا اخي، كنت صايمه ودرت مالها حريره تاع الغرب لاول مرة نجربها. كنت درت شوية دجاج قليته مع شوية زبدة شوية زيت، من بعد زدت لهم بصله كبيرة وزدت لهم واحد 3 ولا 4 حبات تاع الزروديه، وزدت لهم حبه تاع طماطم كبيرة، زدت لهم كانت مرحيه رحيتها بصح الاخر البصل والزروديه قصيتهم وخليتهم هكاك، وزدت لها ربطه تاع المعدنوس، الدبشه ماشي تاع المعدنوس، شوية طماطم تاع الباط، ودرت التوابل، درت كزبر، درت كزبر وفلفل عكري، درت التوابل تاع الحريره، ودرت ثاني، سنو واش درت، دوك نكتب لكم الاخر المقادير في التعليقات. وهنا بعد ما طابت نحيت هذيك الخضرة صفيتها ودرت المرقه لتحت، هذيك الخضرة رحت مكسيتها، درت لها شوية مرقه ومكسيتها، وحكمت في طبسي واحد اخر درت شوية مرقه ودرت عليها مغرفه تاع الفارينه، خلطتهم بيا، وزدت لهم ثاني مغرفه تاع الحرير الاخر التوابل تاع الحريره راهم يتباعوا عند العشاب، وزدت لها دشيشه المرمز ماشي الفريك المرمز، زدت لها المرمز كنت نفخته في الماء، ومن بعد فرغت كلش كما راكم تشوفوا. هنا كانت الاخر تاعي المربيطه تاعي كانت معمره على الاخر. شوفوا انا من النوع اللي كثر شوية الماء، ما نكذبش عليكم ديما يدي تهرب الماء، كي نمرق بالبزاف ومن بعد نخليها طيب على مهلها كيما راكم تشوفوا. كي تشوفوا هكا بدات تتعسل، كي يطلعوا الفقاعات هادو، كي يطلعوا هكا شغل ثقال، ومن بعد يعاودوا يهبطوا، خلاص طفيو عليها. في جهة واحدة اخرى كنت درت هنا، درت الاخر، درت صدر تاع الدجاج، كان عندي شوية مرحي وشوية قصيته صغير كما قلت لكم، بعد زدت له شوية توابل، زدت له التوابل تاع الدجاج وهذوك. انا ندير يعني كلش من عندي يعني ميزاني كما يقولوا. وهنا وجدت صوص بيشاميل، درت لها غرفة تاع الاخر الزبدة، ومن بعد ذوبتها وزدت لها عليها 3 مغارف تاع الفرينة، حمصتهم بيا، حمصت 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 مليح، ومن بعد درت لها الحليب، كاس تاع حليب، خلطت مليح مليح. كي بدات هكا تثقال زدت لها الاخر فرماجه râpée وزوج حبات تاع الفرماجه تاع المثلثات. انا نحب الفرماج ما نكذبش عليكم، كي الصورة يعني راهي تعبر بصح نشرح لكم معليش. المهم زدت لها، درت في الاخر في القاعدة تاع ال moule تاعي درت له صوص بيشاميل، ومن بعد زدت عليه البطاطا، وزدت عليه شوية هذاك كيما قلت لكم تاع الاخر هذيك، راحت لي الهضرة، الاخر اللحم تاعي الدجاج تاعي زدت له شوية، ومن بعد البطاطا وغطيتها ب la sauce هذيك، وزدت لها fromage râpé. انا يعني حقت ربي كثرت لها، دخلتها ال four كي تحمر من التحت، شعلت لها من الفوق. والاخر البوراك تاعي درتو بالدجاج هذاك اللي وريته لكم تاع قبيلة. شوفوا لي هنا النتيجة، ربي يبارك. يعني نقول لكم في الحريره هذيك ما شاء الله، انا جاتني خير من الشوربة الفريك، ما نعرف كل واحد الذوق تاعو. مع الاخر درت لها عصره تاع القارص وشوية دبشه، وتاكلوها بالبوراك بالصحة ولهنا ان شاء الله. شوية حميص معاها. هنا يا اخي قلت لكم كنت صايمه، ربي يبارك. يعني نتمنى تجربوها وتقولوا لي في les commentaires شوية البنات، les commentaires شوية تحفيز، على الاقل ديروا لي j'aime، ديروا لنا اشتراك. ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تجربوها وربي يبارك. يعني ما شاء الله هذا رمضان تاعي ان شاء الله العام هذا برعاية الحريره الغرب. كما شوفوا هنا لما يعني يا ابن عمي واش نقول لكم، شوفوا النتيجة واو. لو كان غير جات هكا في دقيقة يكملوا. تصبحوا على خير البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. باي باي.